اليوم حبيت اخت سناء نشارك معكم بالدجاج بالكمون والحامض مصير. كيجي ممتاز فعلا. واحد الوصفه كتجي لذيذه والدجاج كيجي رطب وزوين وطريقته سهله. والطريقه ديالها سهله. فعلا. واخا تفضلي نبداو. دونك غادي نحتاجو لواحد الدجاجه او جوج على حساب الكميه اللي بغينا، شحال باغيين داكشي اللي كاين. غادي ناخذوا تقريبا واحد 3 ديال الحامضات مصيرين. غادي ناخذوا اللب ديالهم، ماشي الحامضه كامله، غير اللب ديال الحامض ماشي القشره. واخا غادي ناخذوا واحد المعلقه كبيره حتى لجوج ديال الكمون، واحد المعلقه كبيره ديال القزبر المطحون. غادي نحتاجوا الابزار على حساب الذوق. غادي نحتاجوا الخرقوم معرق معلقه صغيره، دامتي ديال السمن ودامتي ديال الزعفران لان كتعطينا داك المذاق ديال الزعفران الحر، وثلاثه ديال الفصوص ديال الثومه، واحد شويه ديال السكينجبير وبسيبي صغير شي شويه ماشي بزاف. غادي ناخذوا واحد الربيطه ديال الكزبور ومعدنوس، من الاحسن نخليوه مربط ما نطحنوهش باش ما يعطيناش داك اللون الخضر في المرقه. واخا واحد البصله مشلضه وزيت الزيتون باش غادي نخلطوا هاد المقادير كاملين. واخا نمشيو معاك للطريقه. من بعد ما غادي ناخذوا الدجاجه ونغسلوها مزيان بالماء والملح بحال كاع السيدات كيف ما تيعرفوا. هاد الدجاج من الاحسن يكون مقطع على نصاص، ماشي نخليو الدجاجه مجموعه وعاد ندهنوها. من الاحسن تكون مقرده. من الاحسن تكون مقرده باش هاد القامه غادي ندهنوا بها الدجاجه مزيان من كاع الجهات، باش القامه توصل لنا لهذاك الدجاج كامل مزيان. ونرقدوه واحد ليله الا كنا غادي نحتاجوه للغدا، نديروه في الليل نخليوه مرقد واحد الليله كامله. وإلا كنا غنحتاجوه للعشاء من الاحسن مع الصباح ناخذوا هاد الدجاج ونرقدوه مزيان ونخليوه حتى الوقيته ديال الخمسة ولا 6 على حساب فوقاش غادي نبغيو هذاك نوجدو العشاء. ونخليوه يطيب على واحد النار تكون مهيله مهيله بزاف، يطيب على خاطرو، وهكا كتكون الوصفه ديال التناسالات. الله يعطيك الصحه لا زينب. فعلا يعني هذا مجرب بزاف ديال المرات، هذه غديوه سهله وخفيفه ودغيا كتوجد يعني وكتجي بنينه في نفس الوقت. كتجي بنينه وحتى الدجاج ديالها كيجي رطب بزاف كيجي فشيش، المذاق ديالو زوين. وشكرا بزاف.